بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبنا؟ شو أخباركم؟ اليوم هذه الفيديو راح أنزله على اليوتيوب وعلى التيك توك. جماعة التيك توك، إذا ما تتابعيني على اليوتيوب تابعوني، لأنه الأغلبية جاي يسألون يقولون أم هالة لبيك يا داعي الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بس على بود أنشر بيها قناتي، ما عندي شي بيها، ما دا أدخل لها هواية، بس أنشر الفائدة إلكم، لأنه ما أدري شو ضجت من عندها، مليت من عندها، لأنه دا أسوي زين للناس، أسوي لهن زين للمتابعات، شو ما أعرف، ما تصير، ما تجي عدلة، لازم يعلقون سلبي، فتركتها، خليتها بكيفي، شو وقت ما عجبني أنشر. أكو حياية، أكو حشا متابعاتي القديمات الأصليات، أكو حياية ما يفيد بيها، لو مو تنطيها عسل تبقى تنطيك سم، بس واحد يبقى يسوي بأصله، هو ينطي اللي هو ينطيه، بكيفه، حتى لو المقابل مو خوش آدمي هو ينطي هذه بنسات بالصدر شوية، هي متروسة صاحبة الدشداشة هاي، وهذه راح أخلي بنسات بالصدر، شوفوا بس على مود ينطي عرض، هي تحب يعجبها الرياضي، وعلى مود ينطي عرض هم. حبايب قلبي، هسه راح انزل لكم فيديو، انا هذا الفيديو هيك نزلته على مود انزله على اليوتيوب، على اليوتيوب وعلى التيك توك راح انزله اثنيناتهم. تابعوا، خلينا نشوف اذا اشوف تفاعل انزل لكم فيديوهات خياطة هواية. شوفوا شلون راح تصير. بعد خليني ما ادري واضح لو لا، خليني اشوفكم. شوفوا هاي البنسات راح تصير بالصدر، طبعا هو رياضي، وهاي راح تصير بالصدر هنا. شوفوا هيجي بنسات واضح راح تصير بالصدر، وتنزل منا الردن ومنا ردن. حلوة، من اكملها اصورها لكم بغير فيديو. تمام تمام، بس ما راح اطول عليكم الفيديو، ما نزيده ازيد من 4 دقائق. مع السلامة.